اللهم بارك وزيد في ذلك. الاخوان، اليوم المغرب ديال الجمعه، 15 شهر 9. هما اللي قلنا لكم اليوم، هما اللهم بارك، واحد اربعة الحمامات. غيجي السيد دابا غير هنا، ولد الحي محمدي. تحية للناس ديال الحي محمدي، dédicace لهم. راه خدم عندي ديك المره، خدم عندي كرجه ديال الكاديطانو، وجا دابا شاف المليح، داق المليح، جا قال لك اتينا السي ياسين بشي حميمات اخرين. هما اربعة الحميمات، اللهم بارك. حتى من عندنا هذا هو اللي كتهرب داك النهار. شوف سبحان الله، كتاب ليه حتى هاد الشويشه هادي. هادي الصراحة هادو الزواق يهربوا لينا ولا شي حاجه. هاي المهم هاد الجويجه هادي ديال تريغانيني، راه المليح يا الاخوان. هذا راه غتبيض، هاد الجويجه الكحله ديال الاوزبيك راه غتبيض. اجي نشوفو، ما فيهاش البيضة، ولكن بحال باغا تبيض، ولكن ما فيهاش البيضة. هاد الجويجه هادي نديرهم في كريطينه، من يجي عاوتاني صوروا مع واحد الفيديو. مرحبا بالجميع. شو تبارك الله، المومو ديال الحميمات والطوب ديال الحمام. ومرحبا اخي المولوع عند اول واكبر صفحة في تربيه حمام الزينة. رقم الهاتف هو الحميمات، حنا غنديروهم هنا في كريطيناش وغيجيو نصوروا مع الفيديو، بقاو معنا. ها هو dédicace الاخوان، الدراري ديال الحي محمدي، الاخ سفيان الصديق اللي خدم عندنا الكاديطانو، راه جا مرة اخرى عاوتاني دا الحميمات. خويا سفيان، الحميمات هما كيجاو في صحة جيدة ياك، داكشي ناضي. ها جويجه ديال الاوزبيك وجويجه ديال تريغانيني، الله يسخر لك فيهم اخويا سفيان، خير الله يحفظك. مرحبا.